للتذكار نود اليوم في هذا المشهد الفيديو البسيط للجزء الأول إلقاء إطلالة خاطفة حول السعال الناتج عن الارتجاع المعدي المريئي والسعال الناتج عن أسباب أخرى. التشخيص والتفريق بين السعال الناتج عن الارتجاع المعدي المريئي والسعال الناتج عن أسباب أخرى. يعد التشخيص والتفريق بين السعال الناتج عن الارتجاع المعدي المريئي والسعال الناتج عن أسباب أخرى يعد تحديا شائعا في الطب. السعال هو عرض شائع يمكن أن يكون له العديد من الأسباب، ومن المهم التمييز بينهما لتقديم العلاج المناسب. السعال الناتج عن الارتجاع المعدي المريئي لا تو ان رابور avec un reflux gastro-œsophagien. يحدث الارتجاع المعدي المريئي عندما يرتد الحمض المعدي إلى المريء مسببا تهيجا جداره. يمكن أن يؤدي هذا التهيج إلى السعال. هناك بعض الخصائص النموذجية للسعال المرتبط بالارتجاع المعدي المريئي. السعال مزمن يستمر عادة لأكثر من 8 أسابيع. السعال الجاف لا ينتج عنه مخاط بلغم. التفاقم الليلي يزيد السعال غالبا في الليل. عند الاستلقاء عندما يرتفع الحمض المعدي بسهولة أكبر. الأعراض المصاحبة قد يكون مصحوبا بحركة المعدة، ارتجاع حمضي، شعور بكتلة في الحلق، بحة في الصوت أو آلام في الحلق. العوامل المحفزة بعض الأطعمة الدهنية الحارة الحامضة، الكحول، تدخين، وتناول بعض الأدوية يمكن أن يزيد الأعراض، بما في ذلك الالتهابات التنفسية، نزلات البرد، الأنفلونزا، التهاب القصبات، الالتهاب الرئوي وغيرها. تسبب هذه الالتهابات غالبا سعالا حادا. إلى اللقاء في حلقة مقبلة. أملنا أن تبات هذه المعلومات مفيدة. إلى الملتقى. نظرا لقصر هذا المشهد الفيديو البسيط، ننصح لكل من رغب في المزيد من المعرفة أن يلقي إطلالة خاطفة حول الجزء الثاني من الموضوع، أو يلقي إطلالة خاطفة حول الموضوع في موقعنا عبر الشبكة الهوائية www.doctoramin.com. إلى اللقاء.